السلام عليكم. اليوم غنشوفو ال théorème ديال Nyquist ولا théorème ديال Nyquist-Shannon في traitement du signal، بالضبط في l'échantillonnage. غنشوفو منين جا وغنشوفو شنو هو l'effet ديالو ونشوفو شنو هو l'aliasing. المهم، هادو مجموعة ديال les notions basiques اللي غيخليوك مثلا تفهم بزاف ديال الحوايج في ال future. So اليوم غنشوفو، ما غنديروش TP، في فيديو اخر ان شاء الله. اليوم غنشوفو plutôt l'aspect théorique، منين جات، les matériels et cetera. Alors غادي نبارطاجي l'écran ديالي. Alors une chaîne ديال traitement du signal، هادشي راه déjà شفناه. كيكون عندي واحد le signal continu، d'accord؟ كيكون عندي un signal continu بحال هكا. قلنا حنا déjà ان هاد ال signal continu ما يمكنش تدخلو هكا، حقاش عندك تدخلو في un ordi، ياك؟ حقاش عندك une infinité ديال les points. So شنو كنديرو؟ كناخدو غير des échantillons. مثلا كنجي، d'accord، هنا كنبداو l'échantillonnage. هادشي راه درتو في les premières vidéos اللي درت في la chaîne، d'accord؟ قلنا هاد le temps ديال l'échantillonnage هو Te، ياك؟ وال fréquence d'échantillonnage هي واحد un sur Te، OK؟ Alors ال théorème ديال شانون، ال théorème ديال شانون منين جا؟ ال théorème ديال شانون بعدا شنو كيقول لك؟ هذا نقولوا عليه هو ان ال fréquence باش خاصنا نيشونتيونيو هاد ال signal اللي جاي، ياك؟ يعني هاد ال signal جاي عندنا analogique، يعني قبل ما نديرو هاد l'étape هادي ديال l'échantillonnage خاصنا نفيريفيو ان Fe تكون كبر من جوج المرات F max، حقاش un signal راه فيه بزاف ديال un signal فيه بزاف ديال les composantes fréquentielles. ما يسحبش لك ديما ال signal راه غير sinusoïde. La preuve هي هذه. مثلا نشوفوا الحاجه، مثلا فاش كنهضر انا غنسجل راسي، cancel، so هادو كاع des fréquences باش كنهضر. انا عندي مثلا ال pitch ديالي هو في واحد 100 هرتز، 120، وهنا كاين عندي d'autres fréquences. So راه هذا les différentes fréquences. So كيقول لك اكبر fréquence كتقدر تقولها هي F max، هذه عقلوا عليها، او لا اكبر fréquence كاينه في ال signal ديالي، يقدر يكون اي signal. So ال fréquence ديال l'échantillonnage خاصها تكون كبر جوج المرات من F max، d'accord؟ غنشوفوا حنا هاد العلاقة منين جات. غنديرو دابا فاش كيكون عندي un signal، ياك؟ نسميوه x de t، transformée de Fourier ديالو نسميوه x de f، هذا continu، ياك؟ OK، so حنا عندنا بعدا هاد ال signal هذا، هادي باش كترجم هاد اللعيبة هادي ديال كيكون عندنا هذا هو ال signal، كنشدوه كناخدو غير هاد les points. Mathématiquement قلت لك هاد الشيء اللي درت دابا ديروا ليا mathématiquement. شنو كتلاحظ هنايا؟ كتلاحظ راه بحال شدينا هذيك la peine de Dirac اللي هي فيها مثلا كل Te فيها واحد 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 et cetera، جوج Te، ثلاثة Te، الى اخره، وضربناها في ال signal. هذه اللي عقلتي راه هي ال peine، تشوف في ال cours ديال Dirac Te de t، ياك؟ ال peine de Dirac شنو هي؟ Te de t شنو هي؟ راه هي هاد la somme، ماشي la somme اللي كتعرف واحد زائد واحد، لا، mais plutôt concaténation ديال les signaux. هي concaténation، يعني signal زائد signal زائد signal، ماشي جمع واحد زائد واحد. ما ديرش هاد الغلط، d'accord؟ هي la somme n من moins l'infini plus l'infini، المهم نديرو غير من zéro، d'accord؟ ديال Dirac t ناقص n Te، يعني هذه هي t، ياك؟ So lorsque n égale 1، t égale Te، هنا يكون واحد. n égale 2، يعني t égale جوج Te، اش تساوي فيها هنا؟ واحد. هنا راه هذه هي la somme ديال هاد les signaux، ماشي واحد زائد واحد، non، d'accord؟ هذه اتفقنا عليها. من بعد donc انا شنو عندي؟ Donc عندي x échantillonné. يعني هذاك X échantillonné اللي غيدخل l'ordinateur، ياك؟ غنسميوه مثلا حنا allez X discret، ياك؟ de n هو شنو؟ هو x de t. فاش مضروب هاد x de t؟ في ال peine de Dirac، واحد fréquence TE. قلنا حنا هنا فرضا غن échantillonner و ب TE. حنا باغيين دابا هنا نلقاو condition على TE، OK، ديال t. دابا الا دزنا ال transformée de Fourier، حقاش حنا كتهمنا ال fréquence، يعني ما خاصنيش نبقى في le temps، خاصني ندوز transformée de Fourier. غتولي عندي transformée de Fourier ديال x d égale transformée de Fourier ديال x de t fois peine de Dirac TE t. Transformée ال produit هنا، produit شنو كيولي في transformée de Fourier؟ كيولي convolution. هذه هي TF ديال x de t، ياك؟ Convolution TF ديال ال peine de Dirac ديال TE ديال t. هذه قلنا هي XF، d'accord؟ اش تولي XF؟ ال transformée de Fourier ديال هذه، هادشي درتوه في ال cours. Transformée de Fourier ديال هذه normalement درتوها في ال cours. شنو كتكون؟ غتكون هي واحد على TE غتولي واحد على TE la somme ديال X de f ناقص n على TE. هذه راه كاينه في ال cours، اي cours ديال traitement du signal غتلقاو فيها. هذه حصه اخرى ونديرو فيها la démonstration، d'accord؟ يا ربي هنا سيغما ماشي X. هاد هنا شنو غتولي؟ من بعد هادي شنو غتولي؟ غتولي هي 1 sur TE sigma x de f convolué مع دير convolution ماشي le produit. وهذه شنو كتساوي؟ درتوها في ال cours، X في واحد Dirac décalé غتولي هي 1 sur TE، d'accord، sigma x de f ناقص n على TE. Donc transformée de Fourier ديال ال signal discret هي واحد على TE sigma x de f ناقص n على TE. نقدروا نديروا مثلا هنا، بغيتي طير انت هاد واحد على TE، تجي في الاول تحط هاد x de d هي x de t في هاد Dirac TE في هاد ال peine de Dirac، يعني بلاصه ما تاخذ واحد غتاخذ. حنا غنخليو هاد واحد على TE، ماشي مشكل. يعني شنو كتلاحظ معايا؟ Transformée de Fourier ديال ال signal discret راه هي la somme ديال les transformées de Fourier ديال ال signal continu، d'accord؟ هادي راه كتعني ال somme de signaux، متفقين؟ ما كتعنيش ال somme ديال les x. هذيك كتعني بحال كيف ما قلنا قبيله، هاد la somme هادي راه هادي قلنا كيف قبيله، كيف ما قلنا هادي راه هي عباره على la somme ديال واحد les Dirac، راه حتى هادي la somme ديال واحد les signaux. احنا غنطراسيو هاد العلاقه. مسح هادشي هنايا. ونعاود نكتب هنايا، allez، transformée de Fourier ديال ال signal discret هي واحد على TE في sigma x de f ناقص n على TE. هاد x هي transformée de Fourier ديال ال signal discret، وقلنا TF ديال x de t هي x de f. نفتح هادشي اللي هنايا. وهذا نديزوميه، OK. هادي شنو كتعني؟ هادي كتعني ان transformée de Fourier ديال ال signal discret الا فرضا ان x de f هي هنا، d'accord، هنا غنديرو x de f، هذه هي x de f، ياك؟ كاين هنا zéro وهنا كاين moins f max، يعني هذا راه spectre. عقلتو قبيلة فاش قلنا هذا راه قلنا spectre كاين عنده ال fréquence maximale. So هنا غنديرو ناقص f max. هاد ال fréquence négative جاية من le fait ديال ان transformée Fourier complexe، ما يمكنناش fréquence négative في la vie réelle. وهنا f max. دابا هنا من غنجيو ال théorème. شنو كيقول لك هنايا؟ كيقول لك هذا راه décalé ب n على t e، ياك؟ يعني غنجيو من نعبر من ال zéro، ياك، حتى الواحد على t e. قلنا واحد على t e راه هي f e، ياك؟ واحد على t هنا pour n égal 1. So غنجي هنا zéro، ندير هنا مثلا وغيتعاود ال signal ديالي، ال zéro غيولي هو t e، شوية غيولي جوج t e، الى اخره، الى ما لا نهايه، ياك؟ يعني هنا غنجي غنرسم هاد ال signal، راه نفسه غير هو م décalé. هاد x de f راه هي x de f ناقص n t e، درنا واحد décalage ديال n على t e. هنا غناخذ pour n égal 1، غيولي ال signal ديالي هو هذا، راه نفسه، ياك؟ هنا واحد على t e اللي هي f e، هنا يا ربي جوج على t e، الى اخره، هنا ثلاثة على t e، انت غادي، d'accord؟ هنا ال fréquence، ديما ال fréquence هو l'inverse ديال le temps، وال temps هو l'inverse ديال ال fréquence. So قلنا هنا لا كانت هنا، so غنبدا نسميهم f e باش يكون داكشي هو هذا. So غنسميهم f e. وهذه راه هي واحد على t e sigma x de f ناقص n fois f e، fréquence d'échantillonnage. So هنا شنو غيولي عندي؟ هنا غتولي عندي شنو؟ هنا عندي f max وهنا f e، ياك؟ يعني هنا شنو عندي؟ هو هاد المسافة ناقص هاد المسافه. اصلا هذه هنا شنو يولي عندي؟ يولي عندي f e ناقص f max، وهنا عندي f e زائد f max. بلا ما نمشي بزاف غنركزو غير على هادي، ياك؟ دابا فرضا كون كانت هاد f e على f max هنايا، هذا الافتراض، شنو غيطرى ليا هنايا؟ كيبان ليا غيطرى ليا واحد ال chevauchement ديال les deux spectres. هذا هو ما يطلق عليه بال repliement spectral. Alors انا باش ن avoider هاد الحالة هادي، ما باغيش انا تكون عندي هاد الشيء اللي بالاحمر، ما باغيش يكون عندي. شنو خاصني ندير؟ خاص هاد النقطة هادي ما تكونش داخله في ال spectre الاول، خاصها تكون بحال هكا، بحال كيف ما tracينا في الاول. يعني f e moins f max كيفاش خاصها تكون؟ كبر من f max. يعني f e moins f max كيفاش خاصها تكون؟ كبر من f max. ومن هنا من جات ديك f e خاصها تكون كبر جوج المرات من f max، sinon غيكون عندي ال repliement spectral. واش فهمتي؟ الا كان عندي مثلا، انا نعطيك مثال دابا، هذه هي العلاقه. f e خاص تكون كبر جوج المرات من f max. الا كان عندي واحد ال signal ديال la parole مثلا، انا كنهضر على la parole ديالك، تقدر تمشي حتى مثلا 8000 hertz et cetera، d'accord؟ وانت جبتي لي واحد الميكروفون اللي كي recorder ب 1600، d'accord؟ مثلا الميكروفون اللي بغيتي يكون enregistré مزيان، كيفاش خاصها تكون ال fréquence ديال l'échantillonnage؟ فرضا انا مثلا ال fréquence الكبيرة ديالي هي 8000 باش كنهضر، خاصها تكون كبر من جوج fois 8000، يعني خاص تكون كبر من 16000 هرتز باش نسمع شي حاجة مزيانه. الا كانت مثلا قل من هادشي غادي يبان لي l'effet ديال l'aliasing، غنشوفوه في شي simulation اخر. هادشي اللي كاين، وشكرا حيت وصلتي حتى لهنايا. الا ما فهمتيش شي حاجة ولا كان عندك شي طريقه اخرى اللي غتنصحني بها باش نحسن الطريقة باش كنشرح، ولا شي مواضيع اللي كيهموكم بغيتو نديرو عليهم فيديو، مرحبا. شكرا.